وحوش اليمن كاوي. طبعا وصلني من المزات والجواسيس اللي مشبكات معاكم في الماسل، وفي ناس تجهز دسات يسبوا وحوش اليمن وضد رابرية اليمن. اقول لي فراسهم خير يجيبوا كلا سبح نسوي جيسة رابرية، اساميهم غريبة عكس الحروف الابجدية. فاتحين بالسب ما في بالهم غير القضية، اسم الدول عندهم الاشياء الاولوية. واحد قام ينتقد وقت موجود في بلاده، مع ان الحي موجود حتى فيه ذاته. على شاف المراية او يمكن الامر فات، اي شباب التعريض والشعر تقول شحاتة. مسوي جيسة وبعد فهمي في الراب، وما يدري ايش خارج نطاق اختياري حاطة. يقول انا محترف بالراب ما انا بهاوي، اقول ما كان الجملة جملة الكاوي. عمر الثاني اقول بس حدث ولا حرج، يبقى مضبوط وشفه من بطن امه خرج. ماخذ اسم رابة معروف في ارض الفرج، يا ورع الشمال شمال دخل او خرج. تعالوا بالله بزيدكم من الشغل البيت، بنفتش عن المغطى وبنفتش عن المفتوش. يعرفون المقابلة اللي صارت مع البهيم، وصلتني قبل منه واسألوا المملوك المسيح. اذا كان فيه رجولة حسب ما يقولوا يدعي، يقابلني وراح يشوف قوة مدفعي. يا ورع قوة الكلمات ترى هذا مطمعي، ابنيها كلمة بكلمة مثل الالغام تزرعي. اقول اللي يشوف حاله متخلف يقابلني، جنبه على جنبه لو قرر اني ياذلني. اختار ذكاء كثير ومبادئ كانت اخلاقي، احترمت الناس ما تستاهل الا كرباجي. طولتون على ارض كاوي ارض نجادي، طولتون على راب اليمن امر مش عادي. نسيتوا اني كاوي ترس الراعي والافقاري، نسيتوا انكم في الراب حسبة اولادي. انا اسس الراب في الاصل كان فاين، اصبت انا الهادف واعتزلت في الراب بالذات. سموني الملك وانا في الهادف البيصل، كتبت كلمات في الراب كانت هي الفيصل. انتوا اخذتوا الراب عباطه ودسات، وانا اخذت هدف لايصال المعاناة. تعال اسمع الوحش اسمع جبروت كلماته، كيف يلعب بالالحان يزعزع بحركاته. تحذير تحذير لو كنت كاتب مضبوط ومعصوب، تحذير لاي واحد يقوم يتطاول على اجداده او على رابرية اليمن. اذا فشل اسمع ارجع الكف وربي ابيد الذاكره، اذا فشل اسمع انا مثل الايام. راب اليمن اثبت وجوده طلع منه وحوش، راب راي الواحد فينا تخضع للجيوش. سمع عن فننا فاض دادي في اي جبوش، راب حد يخاف اختك وامك وابوك. وين ما حطيت لا بتلاقينا نحمل نحوش، نعش من تحدانا قضينا عليه كدوش. تذكرون كيف خليت الزعطوط مني يحوش، وسلاح حسيت بكلامي كنت اخليه يرعق رعوش. نعم انا اعتزلت في الراب لساته، وقررت ما اسب كاوي اخلاق حتى بلساته. احجم الخصم بدون ما تبهله او خواتك، كاوي يصغر يهديك مركز تحت جزمات. وصلني من جواسيسي ان الفيصل خرطومه، هنا ويسوي تقول وش فيش خرطومه. على بالك انه كاوي ما راح يدافع على ارض العروبه، شوف هذا اليمن تاج راسك يا سلح مضيع دروبه. عم السعوديه ما بيسمح الواحد عليها يتطاول او يمسك درهم تراب مكان طابع. بغض النظر عن فكري هناك يسكن اراضيها، هذه بلدي الثاني واحلى ايام العمر ماضيها. اعتبروه تهديد او حتى وعد من كاوي، من كل من فتح حلقه باكل انا شاول. تغاضينا كثير بس الان حان الوقت، بدعس كل واحد تعدى حدود الصمت. المعذره من الناس تقول كاوي خلك على الهادف، انا مع الهادف وللهادف انا مرادف. بس لو ترضون على بلد العروبي وطني، سبوا اليمن ارض الاجداد والمملكه وطني ثاني. اتمنى يا جراثيم الراب منك الى انكم تحكموا العقل وتنهوا هذه المشكله. لا تخلوني اقوم واسوي لكم مذبحه اسفك فيها الدماء والصعلوك منكم مفرعه. اللهم اني بلغت اللهم فشهد، ان الوحش لو قام بيسوي 1000 مشهد. انصحك تاخذ كلامي في محمل الجد، حسب التهديد عابر اذا ذعر الاسد. ترى يا غجر هذا كان اخر كلام، ركز على الابيات واسمع النغزه تمام. والبيت اللي بعد هذا بيكون فيه الختام، تحيه لكل انسان واعي اهديه من كلام. كاوي وحوش اليمن 2009. لا اسمع اي واحد اي فطفور يجي يتطاول على اسياده على اليمن او على السعوديه، لا امسح اضمح لا تقولوا ما قلت لكم، رغم اني نغصت بعض الرابريه السعوديين، بس هذا لا يعني اني اقصد السعوديه تمام، الا اليمن والسعوديه. اي واحد يجي يتطاول عليها مثل ما قلت لكم بفتح فيه ارض مكه. كاوي وحوش اليمن